حط لايك، حط لايك، يعني هالفيديو حتى يصعد حط لايك واشتراك، يعني والله العظيم فرحوني، فرحوني باشتراك لايك حتى استمر بوجودكم الحلو، والله العظيم يعني ما يصير هيك. هسه عوف الكرسي ويلا رايح انا عايفكم صدق كذي يا اخي. الشاق وياكم يا اخي، ما اقدر بدونكم، غير ما اقدر بدونكم اني. صدقتوا يعني؟ معقولة؟ لكم هاي بوسه حبايب. هلو حبايب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا مشتاق لكم والله العظيم، يعني وصار لي هواي، يعني تدرون ما جاي انزل، يعني تعرفون محرم، يعني ما اقدر انزل مثل مقاطع مضحكة او شيء. يعني كرسي هذا جبته gamer game، جبت كرسي gaming gamer gaming، يعني والله قالوا لي مبروك علاوي، يعني جاي ادور اشياء، جاي اشتري بفلوسي، يعني مو فلوس القناه، يعني تعرفون يعني بعدني ما ساحب هواي، تعرفون يعني كذا فلوس، بس احنا قاعدين ايجار، المفروض يعني يعطوني الفلوس اشتري بيهم بيت، اشتري لاهلي بيت، يعني خطيه اهلي خطيه، يعني قاعدين بالايجار والله ملينا. يعني كل فترة اشتري شيء، جبت هاي بفلوسي، جبت هاي بفلوسي. لو ايش بيك تبكي على الفلوس؟ نمونه نبيش كل ب 2000 دينار ب 3000. المهم حبايب، هذا مو موضوعنا. اسمعوا هذا الموقف هاي واحد اجى منين؟ من ايران، يريد يروح للزيارة الاربعينيه. اول ما اجى وين نزل؟ بالبصره. ظل يمشي يمشي، ظل يمشي، يعني وين الزوار شاف حدث كبير، يعني تعجب، والشمس يعني تسم الصمت، تدرون بيتهم بعد الشمس يعني حارة كلش. ظل يتوسلون بيه، يعني ذول المواكب، تعال تعال ما ادري شنو، كلمة يقبل، يعني واكل شبعان. اي ظل اخذ له هيك ماعون ياكل، يدور له على في ماكو، شمس كلش قويه، يدور في هيك في ماكو، يعني الشبر شبر مال في يقول ماكو، شمس كلش قويه، زوار هواي وعالم. سوى قاعد يمشط، يعني ياكل، شو يسوي؟ ماكو، قاعد يمشط هيك على مود شوي برودة هيك. جاي يم رجال ما يحكي، بس واقف يمه، بقى هيك واقف يمه يعني ولا تحرك. تعجب، هو ما يحكي، يعني حاكي بيه هو ماكو، ما يحكي ابد هذا الواقف. والله ظل واقف تعجب. سوى سأل ابو الموكب اللي اخذ يمه الماعون، قال له السلام عليكم، قال عليكم السلام. قال له الرجال هذا شنو موضوعه؟ قال له هذا الرجال فقير، يريد يسوي موكب ما عنده، يريد يسوي يعني يخدم ما عنده، رجال فقير. ايش قرر؟ قرر يقف يم الزاير على مود يسوي له في. الله، وقف يم الزاير على مود يسوي له في. تخيل، وقف كلش يعني حزين والله العظيم. الحجية الزينبيه اكيد عرفتوها، صارت ترند، خلينا نتابع هذا المقطع والله الها. محمد وآل محمد، شرفتينا حجي، نشرت في التواصل الاجتماعي، ان شاء الله اتمنى الزينبيات كل مثلك، الله كل المشايات اللي يمشون ان شاء الله الحسين مثلك، ولك الصحة والعافية ان شاء الله بحق محمد وآل محمد حجي. امين. وشرفتينا اليوم ويا حياك الله والف هلا بيك. اكيد عرفتوها الحجية هاي، اكيد عرفتوها، يعني والله العظيم يعني صار ترند، يعني عالمية عالمية، دول ظلت تحكي بها، الصور علقوا لها، يعني والله العظيم تروح للحج والزور، الله يحفظها بحق محمد وآل محمد. خلينا نتابع المقطع الثاني مال الحجي. هذا الحجي يعني كل سنة نشوفه بحق محمد وآل محمد، ان شاء الله يبقى كل سنة. شلون صحتك؟ امين يا رب. الصبح انا امس صورتك هنا. اي قواك الله. اعطينا مية، اعطينا مية. الله يحفظك ان شاء الله ويعطيك الصحة والعافية. احنا شباب وكلنا النجف يعني ما نروح. الله يطول بعمرك ان شاء الله. شلون صحتك حجي؟ ابونا هذا والله العظيم. النجف منين؟ من اهل النجف؟ النجف من الحنانه. لا، النجف هواي رجال عشيره. عشيره، عشيره لا ال ابراهيم. اي الله يعطيك الصحة والعافية ويطول بعمرك ان شاء الله، وان شاء الله السنة تجي هم نشوفك هنا ان شاء الله. رحم الله والديك حجي. الله يعطيك الصحة والعافية. الله يطول بعمرك ان شاء الله. امين يا رب. يعني والله العظيم يعني شفت الزوار صغار كبار حجاج، يعني ما يقدرون بالعمر، يعني والله العظيم عجيبة. خادم الموكب احتار وشنو يوزعون، يعني خطيه يوزع راتبه. وين شنو الحنيه والله العظيم، شنو الحنيه اللي عندنا، يعني عجيبة، يعني والله العظيم الدول متعجبه بينا بقى. يلا هاي اللي يسويها، يعني راتبه يوزعه، ما فكر الجهالة خطيه عائلتي بقى عاف عائلتي على مود يوزع فلوس. والله العظيم عجيبة، يعني سوايه يوزع راتبه، يعني يوزع راتبه للزوار. هذا الحجي. جيب لي ماي ولا تجيب لي ماي ولا تجيب لي ماي. جيب له ماي. يلا ابويا، يلا ابويا، تعال تغدى زاير. تم المحمود. عجيب والله الكرم اللي عندنا مصيبه. وطبخ ابن اخوي حيدر وذبحت غنم اليوم، غنم والله ذبحت غنم. تعال شوفوا طبخ حويدر اليوم، زين اليوم زين. تعالوا هذا والله العظيم اليوم طبخ حيدر اليوم. اللهم صل على محمد وال محمد. يا الله تعال ابويا، تعال ابويا، غنم غنم. اكو واحد ما يحب لحم غنم؟ عمي انا اموت على الغنم. شوف شوف الحرقه. تعالوا. الله يحفظك. يعني بس الكرم اللي عندنا والله العظيم ماكو هيك، يعني عجيبه. يعني الدول العالميه متعجبه علينا. يعني الاكل يقول لك الاكل بالشارع يعني ما صاير بالتاريخ بقى. امشي ما علي، هذا زوار الحسين. راح نروح. لا لا لا، تعالوا تعالوا، لا لا، تعالوا تعالوا بيتنا. أظن عندنا سبلة جبارتكم، عندنا سبلة جبارتكم، ما يروح حتى يروح العرق مالك. بس بدي بردكم حتى يوخر العرق مالكم. عندكم ماي ولا ما عندكم؟ عندنا ماي كل شيء. يعني والله العظيم عجيبه، والحسين ابو عبد الله عجبه طفل. يعني شلون يعني امثل لك والله ما اعرف يعني شلون يعرف الحسين. عجيبه يعني هاي هيجي يعني طفل، يعني شلون يعرف شنو الزوار، شلون عرف مواكب، شلون عرف يعني عراقيين لاقين موبايل مال ايرانيين بالموكب، ما اعرف بالشارع. مال ايرانية. بابا الحنيه اللي عندنا اكيد راح يرجع. على الكاميرا مو هنا. ظهاره ظهاره حبيبي. هذا مال الايرانيات طايح من عندنا. الحكيم العام. اي تاكسي تاكسي، انا جاي جاي. انا جاي بالطريق بالطريق. يعني حتى لو بيت مثلا بالناصريه يوديهم. اي بالطريق. 5 دقيقة 5. انا اقول له ايرانيين لو هيك احنا يمهم ياخذونا، ما يخابرونا اصلا لان يكرهونا. هاي البنية تليفونها ضايع وجايين للمستشفى الحكيم، خلت تنتظر. دوم الله. طبعا فلوس ما ياخذون والله، تاخذ صور. والله الحنية اللي عندنا كارثة، يعني عجيب والله العظيم. يعني لو عندهم هاي هم ياخذون الموبايلات هم والله سباق تاخذ صور فرحانين. الله يحفظهم محمد وآل محمد. شوف الحنية اللي عندنا والله العظيم، يعني الموبايل ضاع يلقونه يعني يودونه لهم. اما الحنية احنا اللي عندنا مصيبة مصيبة. خلينا نتابع هذا المقطع الثاني والله. هم ترندات انا شايفهم. طيب العجيبة بالفيديو هذا شنو وين؟ جماعته ما ضح الله يحفظه. اما احنا الحنية اللي عندنا يعني يقول لك انا جاي اخدم بعد اضحك كلمة. عجيبة والله العظيم عجيبة. الله يحفظهم بحق محمد وآل محمد. يلا حبايب، الما مشترك يشترك، والما يحط لايك يعني ان شاء الله تطلع حبايه بقصتي ان شاء الله. اتمنى منكم الاشتراك واللايك، يعني هو اشتراك، حط اشتراك حط لايك صدق كذي. وحبايب وانتهى المقطع، وان شاء الله راح استمر بوجودكم الحلو، واتمنى منكم الاشتراك واللايك، اتمنى من يومكم. يلا حبايب، باي باي.